شو تعملوني في الموضوع اللي في الضال؟
بطة بطة. ركعة فوق الشنطة ركعة شنطة. فوق الشنطة. بعد ده ليش احنا دحين عند ربنا. اشتي على ايه؟ مين اسكت؟ يا رسول خبر انت اسكت ربنا. انا اصلا رسول. كيف حافظ؟ ليه؟ عندك اللي حفظنا. انت حافظ انت؟ يلا اسمع. أمي وأبي جد النسبي وهواي أنت الطلبي أنت الطلبي طلبي كم طرحة؟ إيه سنة عمود محمد ايوه متأكدين ايوه متأكدين ايوه مش تزعلوش ايوه والله